مجوجه، حيت في المغرب واخا تيهرب الراجل كتبقاي مجوجه، فهمتي؟ واخا تمشي للمحكمة وتقولي لهم راجلي هرب عندهم عادي، ولكن في الشرع راكي مطلقه. الله داير كل حاجة عندها قانون، الا هاد الناس هادو كيخالفوا القانون وكل شيء. بات بنتي كان هرب مده 4 سنين وانا كنتسناه وما لقيت باش نوكل بنتي، وانا ما قارية ما خدامه، وشفت تعييت مشيت انا طلقته، مشيت للمحكمة وقلت لهم انا مسامحة في كل شيء وطلقت. انا عمري، انا ديما كنت ضد الطلاق. هذا الراجل راه كيعذبني وما كنمشيش، راه عندي فلوس نقدر من غدا نطلقه وما كنبغيش نطلق. علاش؟ حيت انا عارفه العواقب ديال الطلاق، حيت انا قبل عارفه فاش كتزوجي براجل اخر راه تيبقى ديما دوك الولاد غراب عليه، ما تيسميهمش ولادو نهائيا، باش عمرهم غيكونوا ولادو. ناض على الصباح قال لي، ناض على الصباح قال لي واحد يولد وانا نقري، وانا غير طلبت وقلت له عافاك انا مريضه وعندي العصاب، وراك عارف المؤسسات ديال المغرب كي دايرين، وراك عارف المدير كي داير. تخيلي انا كنعرف مدير عطاك كلمة قال لك اجي عندي غدا خصو يتلاقاك. الراجل راه قال لي مشيت عنده ودار معاه اليوم، وملي مشى ما لقاهش. رايان. عندي العصب رايان طيح الولد، انا كنغوت ودايره مشكل باش ولادي يقراو. واختي هذا الراجل مبغاش يطلقني، يا ربي يا ربي كي غندير تنتفك من هاد ولد الحرام، يا ربي يا ربي كي غندير بلاتي نبلوكي ديك المسخه. شوفي الكلبة، شوفي المسخه، انا يا المسخه ما عنديش اللي غيهز ليا امير، حيت انا دايرة live كنهضر على ولادي، فهمتي؟ انا كون ماشي شغلي ما عنديش live ونغوت، الناس غيبقاو يكتبوا لي قري ولادك، غنقول لهم كيقراو ونخلي الخرا في الدار ونمشي نشد الولد الصغير. انا دايرة live، هو خصو يشد خوه، خصو يشد خوه، حيت انا بغا غنشوههم والدراري ما غيقراوش وما غيمشيش يقراو، حيت صافي انا مريضه عندي العصاب. ما يمكنش انا مؤسسات فيهم التخربيق، الكذوب، النفاق، تهضري يديوك الحبس. اش هاد العيشة في هاد البلاد؟ شكون يقدر يعيش في هاد البلاد؟ شكون؟ انا عندي العصاب، ما واحد اخر ما يهدرش يخليها في قلبو يحرق. انا ما قداش نشوف المنكر. اويلي الراجل تيجي عندي تيسبني، تيقول لي هذوك ماشي ولادي وشنو نلوحهم للزنقه. اويلي الدولة ما رحماتهمش. القانون المغربي تهدى على الولاد، اغتصبهم في طفولتهم كما اغتصبني في طفولتي. علاش سيدنا ما تمشي للمحكمة وتقول لهم علاش الدراري ما كتعطاهمش النفقة ديالهم؟ علاش النفقة ديال الدراري ما تشدوهاش؟ علاش داك الاب ما يجي يدي بنته تقرا؟ علاش الام تديها تقرا؟ انا والدها بوحدي، انا راه مجوجه والده ولاد مع راجل اخر، عيط لباها يجي يديها تقرا. خرا بلاد. انا مريضه. شوفي الراجل تيقول لي سيري دي ولادك يقراو باش انا نمشي للمدير، والمدير يقول لي لا ما غنقريهمش، ما كايناش بلاصة، وانا عارفه ان كاينه بلاصة حيت هو دار لي هكا حيت كيعرفني. ايوا ونتشد انا وداك المدير ونهرسو في الجاج، يجيو البوليس. ايوا كطاول على مؤسسة، ماشي غيقولوا المدير ما دارش خدمته، لا، حيت حنا في المغرب الا تعدى عليك بوليسي ما غتاخديش حقك، ولا تعداك الطبيب، ديما هذاك اللي فوق منك عنده وجود في المغرب. حنا راه ماشي الحق وقانون قانون. تعدى عليك واحد كبر منك، تعدى عليك واحد كبر منك غادي ينوضوا ليه. حنا مع الجهة القوية في المغرب، اللي الطبيب والبوليس والمحامي ديما عندهم اسبقيه على الشعب ديما، واخا يتعداو عليك ما عندكش حق تهضري، عندك حق تسكتي. بلاتي نبلوكي واحد القحبه. خرجي خرجي، الله يلعن امك الوالدين المسخه. خرجي العربية، الشعب الفقير، الشعب الحازق، جد باباكم نتوما سبابنا في هذا العذاب. كانت عند ديالكم كرامة وقيمه وكتهضروا على هذا الشيء، كون حنا بكرامتنا في هاد ولينا بحال الكلاب بسبابكم. احلين فهمكم وتنوحوا حاضينا بعضياتكم، الله يعطيكم شي مصيبة، غادي نجذبوكم شي كسيده ان شاء الله. كنقول يا ربي تخرجني من هاد البلاد، نوري جد باباكم. اول واحد غنوض ليه هو عاوتاني عيط للمدير، قال لي غدا في العشية رجع عندي، حيت مشي انا هادو بزاف ديال الناس. قال لك هما مشاو يديروا ضرب، علاش مشاو يديروا، مشاو عند باش القراية باقي ما كايناش بعدا. راه الناس كيقراو، راه باقي ما كايناش بعدا. البنات القراية كيمشيو الدراري جلسوا، ولكن كتوبة ولا شي حاجة اخرى في الدماغ ولا كتاب ولا داكشي باقي ما كايناش. شو دابا انت غتقدروا كتعمروا البلايص، وراه شنو دير مو اضراب على قبل البراني اللي جاي من ديال داكشي، جاو بزاف سكنوا هنا بزاف، ودير هما داير اضراب، هما دايرين اضراب على صحاب المنطقة اللي déjà داخلين، هاد كيجيو كيدخلوا نيشان على حنا جايين، ها جاي مدرسه هنا، جاي من هنايا، جاي من هنايا، دار لنا قال لك اضراب غدا، قال لك جي في العشية وراه غادي يكون خير. قلت باقي شي بلايص، قال لك باقي البلايص، قال لك باقي شي بلايص، ولكن الا جاو دخلوا هذا وخلوا هذا ما يمكنش باش يدخلوا كلشي اللي جا. دابا رجعوا لنا بزاف عباد الله، وقال شي اللي صف ودابا عاوتاني صف رجعونا. غدا في العشية تجبد لي الصداع معاهم، وفي الاخر تنوض. في الاول قلتي لي راه ما بغاوش يقريو. لا قلت لك في الاول مشيت، قال لي سير، قال لي المدير مشى لهذا سميتها، مشى للادارة. دابا شنو قلتي لي لديك النهار؟ شوفوا دابا من هنا سيمانه، قال لي من هنا سيمانه هو تيمشي وكيجي، وقلت لي دابا فوقاش الدراري غيقراو؟ قال لي غدا على اليوم. مشى اليوم جا عندي عاوتاني قال لي ما كاينش. عيشه هو سير ديك سير عندهم دي، علاش زعما باش تسمعي بودنك، سير عندهم باش تسمعي بودنك. واش انا عندي مدرسه، ها هي مدرسه هنايا، خرجي عندهم غادي يقول تسمعي بودنك شنو قالوا لي. انا غادي بديت تخليهم المدرسة، شوف لهم transport هذيك بعيد، هادي ال transport كيجي عليه.